السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا ايطابليسمون دو ماتري، وغادي نشوفوا الفراياج ديال السيناج. كيف ما شحال هادي شفنا الفراياج ديال لي سوميل، الفراياج ديال لي بوطو. اليوم غادي نشوفوا الفراياج ديال لي سيناج. بالنسبه لهاد المعطيات اللي كنعطيو بالنسبه لي سوميل ولا لي بوطو ولا لي سيناج، هما راه كيختلفوا، فداكشي كيبقى على حساب المهندس ديال البيرو ديتود ديال البيطون ارمي، هو اللي كيعطي هادوك العبارات. كيف ما كتشوفوا بحال دابا هكا، بحال هكا تيكون. المهم حنا في السبوره راه حاولنا ندير واحد الرسم اللي غادي يكون تقريبي واحد شويه ليه اوكي، ماشي مشكل. بالنسبه عندنا في هاد السيناج هذا عندنا فيه 20 على 40. اوكي، كيف ما كتشوفوا هنا عندنا جوج ديال لي بوطو اللي فيهم 40 سنتيم. عندنا هاد السيناج من ليكستريميتي حتى ليكستريميتي عندنا 4 متر و 80. هاد السيناج هذا في لي سباسمون مختلف، فعندك 1 متر فعندك 1 متر خدمنا في بليسباسمون واحد اللي هو 10 سنتيم، وحتى هنا خدمنا ب 1 متر بليسباسمون 10 سنتيم، وداك الشيء اللي بقى خدمناه بليسباسمون 20 سنتيم. فهكا سميتو المهندس ديال البيطون ارمي كيعطينا لو بلون ديال باش نوضعو هاد لي كادر هادو ما تيكونوش موزعين بحال. اوكي ماشي مشكل. قلنا عندنا من ليكستريم حتى ليكستريميتي 4.8 متر. عندنا لونغوباج هو داك ليسباس اللي كنخليو ما بين الكفراج والحديد، اللي هنا غادي نخليوه فهاد لابارتي هادي وفهاد لابارتي هادي. اوكي، شنو عندنا ال دي. هاد لي زارماتور ديال السيناج فحنا كنخدموهم بروتو نورماليزي اللي هو زائد بلس 34 ديامتر. هاد لي كادر ديال السيناج غنخدموهم بهاد العلاقه هادي، جوج عامل ا زائد بي زائد 19 في الديامتر. وبالنسبه لي دريي غنخدموهم بجوج ا زائد 19 في الديامتر. بالنسبه لهاد لاكوب هادي سي سي كيف ما كتشوفوا هي دي هنايا، شنو عطاتنا 6 ديال القضبان ديال دي 12. عطاتنا واحد الكادر اللي مخدوم بالدي 6. عطاتنا واحد الدريي اللي مخدومه بالدي 6 حتى هي. هادو بثلاثة، عندنا ثلاثة ديال لي روبير. اوكي، شنو غادي نديرو؟ غنخدمو بالروبير الاول هو اوكي، نبداو بالروبير واحد. اوكي، خصنا نحسبو لا لونغور دبار، يعني هادي كلها خصنا نحسبوها. فاحنا عندنا الروتور نورمال ديالها هكا، خصنا هاد لابار غادي نشوفو شحال فيها متر، نتمنى يكون مفهوم. اوكي، شحال عندنا؟ حنا عندنا 4.8 من ليكستريميتي حتى ليكستريميتي 4.8، ولكن خصنا نحيدو منو كيف ما قلنا لونغوباج هنا تحيد جوج سنتيمونت جوج الخانات، جوج الجهات، يعني جوج مضروبة في 0.025. اوكي، وشنو غادي نزيدو؟ كيف ما عندنا هنا في العلاقة عندك ا زائد 34 مضروب في الديامتر زائد 34 ضرب شحال هادي تعطينا، والديامتر شحال حنا خدامين تي دوز، يعني شحال تعطي؟ غتعطي 0.012. اوكي، وغادي نحسبو نشوفو شحال هادي تكون عندنا في هاد لابار هادي. عندك 4.8 ناقص جوج مضروبة في 0.0 زائد 34 مضروبة في 0.012 غتعطيك 5 متر فاصلة 158 متر. اوكي، دابا حنا سالينا الروبير الاول اللي فيه 6 ديال تي 12. دابا غادي ندوزو للروبير رقم جوج اللي هو الكادر. اوكي،
بالنسبة للكادر حنا شنو قلنا في العلاقة ديال جوج عامل أ زائد ب زائد 19 مضروبة في الديامتر اللي هو الحديد ديال اللي خدموه في التيسيس. اوكي معليا. بالنسبة للكادر غنحسبو فيهم جوج د الحوايج، الحاجة الأولى هي لا لونغ ديفلوبي والحاجة الثانية هي لو نومبر دي بار. نبداو بالال دي. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا هاد الشيناج هذا فيه 40 على 20 ولكن اون بيطون ارمي، ولكن فاش كندويو على الكادر خصنا نحيدو لونغوباج، يعني 20 سنتيم الا حيدتي منها لونغوباج يعني هاد 20 هادي الا حيدتي جوج ونص هكا يا راك حيدتي 5، ولا حيدتي عاد 40 حيدتي منها جوج ونص هكا حيدتي 5، يعني شنو كتعطيك جوج عامل. غنحولو داكشي للمتر هي 0.15 زائد 0.35 اوكي زائد 19 مضروبة في الديامتر اللي هو الحديد ديال 6 اللي عطاك 0.06. وغادي نحسبو هادشي شحال غادي يعطيك. اولا غادي نبداو ما بداخل القوسين عندك 0.15 زائد 0.35 مضروبة في جوج زائد 19 مضروبة في 0.006 غتعطيك 1.114 المتر. نتمنى يكون فوق. الان غادي نشوفو لو نومبر. اوكي دابا غادي نشوفو لو نومبر ديال لي كادر اللي عندنا هنايا. فكيف ما كتشوفو هنا عندنا لي سباسمون شويه مختلفين. اوكي ما عندناش مشكل. عندك ان متر مع ان متر فيهم لي سباسمون 10 وعندك هاد لي سباسمون الثاني فيه 20. الحاجه اللي خصك تعرف بلي هاد لي كادر هادو راه كيبداو من هنا ما كندخلهمش في لي بوطو حيت غادي يجيو في لي كرون ما كيجيوش في الكروشمون فاش كيطلعوا هاد لي بار ديال لي بوطو مع لي كادر داكشي ماليش يصلح داكشي. فانا كنشدو غير من هنايا حتى لهنايا، يعني عندك 4.80 خصك تحيد منها 40 سنتيم وتحيد منها 40 سنتيم، يعني شنو كيبقى لك هذيك لابارتي ديال لي كادر شحال فيها؟ راه فيها 4 متر. اوكي بالنسبه لهاد 4 متر غنحيدو فيها 1 متر مع 1 متر اللي مخدومين بلي سباسمون ديال 10، يعني شحال؟ يعني عندك 2 متر مقسوم على 0.10 ياك، يعني هادي مع هادي حنا قسمناهم على 10 وغادي نزيدو عاوتاني هاد لابارتي هادي اللي هي 2 متر مقسومة على 0.2 وغادي نزيدو 1 شحال غادي يعطيك هادشي. شوفو شحال عندك 2 مقسوم على 0.1 كتعطيك 20 وعندك 2 مقسوم على 0.2 كتعطيك 10، يعني عندك 20 مع 10 هي 30 وكتزيد 1 هي 31. هذا في لو نومبر. دابا غادي ندوزو في الروبير 3. بالنسبة للروبير 3 عندنا فيه لي تخيي. اوكي بالنسبة لي تخيي حنا خدمناهم بالعلاقة دي 6 واللي هي هادي عطاونا جوج زائد 19 مضروبة في لو ديامتر. اوكي حتى لي دري عندنا فيهم جوج د الحوايج، فحنا كنشوفو ال دي اللي هو لا لونغ ديفلوبي مع لو نوم ال دي. فعندنا هاد لا دري هادي جاتنا في سميتو الجهه اللي فيها 20 الا حيدنا 2 سنتيم ونص هكا 2 سنتيم ونص هكا الا حيدنا 5 سنتيم يعني شنو عندك؟ غتبقى لك 15 سنتيم غتحولها للاخر غتحولها للمتر. عندك جوج هي جوج مضروبة في 0.15 زائد 19 مضروبة في الديامتر اللي هو 0.006 وغادي نشوفو الريزولتا شحال عندك جوج مضروبة في 0.15 كتعطيك 0.30 زائد 19 مضروبة في 0.006 تعطيك 0.14 متر بطبيعة الحال. باش نعاود نحسب هادي عندك جوج مضروبة في 0.15 زائد 19 مضروبة 0.14 المتر. اوكي شنو كيبقى؟ كيبقى لو نومبر ان بي.
بالنسبة لو نومبر دي بار ديال لي كادر راه هو لو نومبر ديال لي تخي. علاش؟ حيت كيف ما كتشوف عندنا هنا في لاكود بالسيستي كل ما كيكون عندنا لو كادر تكون عندنا واحد تريي. اذا بلا ما غادي نعاودو نحسبوهم دابا سالينا 3 روبير الاول اللي هو لي زارماتور هادو اللي خدمناهم في 6 ديال زارماتور ديال تي 12. الروبير الثاني ديال الكادر اللي خدمناه بالتي 6 والتري اللي خدمناها حتى هي بالتي 6. اوكي، ولكن ماشي هكا كنبريزونطيو هادشي، فضروري خصنا نديرو في لو طابلو ديال الفراياج. اوكي، فكيف ما كتشوفوا هذا هو الطابلو ديال الفراياج اللي كنبريزونطيو فيه النتائج. فانا كنكتبو شنو علاش كنخدمو على سيكونس. اوكي، بالنسبه للروبير فكيف ما شفنا في الروبير الاول غنديرو روبير واحد اللي هو ديال لي زارماتور. بالنسبه لو نومبر ديما كيرجع ديال لي شيماج. حنا عندنا الشيماج فاحنا نديرو 3 ديال لي شيماج مثال. بالنسبه لي زاليمون فكيف ما شفنا قبيلات شحال كانت عندنا من بار، كانت عندنا 6 1 2 3 4 5 6 كتكتب لنا 6. بالنسبه للطوطال كدير 6 في 3 18. اللونغ د بار كدير هادي 5.158. بالنسبه للدي او حنا خدمنا الحديد ديال 12 هادي كتسطر عليها باش تمشي تكلف ديما هادوك اللي تيكون عندك، حيت انا كندير غير جوج نورمالمون تكون دي 6 دي 8 دي 10 دي 14. المهم انت باش ما تختارش بقى تسطر في هادوك اللي مبغيتوش بقى تسطر عليها واخا ماشي مشكل. دابا غادي ندوزو للروبير الثاني هكا اللي هو هذا ديال لي كادر وهذا ديال لي تريي وهذا ديال الريتو نورماليزي. اوكي، بالنسبه الروبير الثاني ديال لي كادر في لو نومبر عندنا 3 ديال لي شيماج. لي زاليمون ديال كل شيماج شحال فيها زعما من كادر، شحال حنا عندنا 31. اوكي، وكدير الطوطال 31 3 في 1 هي 3 و 3 في 3 هي 9. نتمنى تكون هادي عندك ال تي شحال فيها 1.114. عندك الدي او كنخدمو بالدي 6 وكنكتبو الطوطال هنايا. اوكي، شنو كيبقى لنا الروبير 3. اوكي، عندنا 3 ديال لي شيماج، عندنا 31 دريه. بالنسبه للطوطال هو 93. بالنسبه لا لونغور د بار هي 0.414. خدمنا بالحديد ديال 6 غنكتبو النتيجه هنا. دابا بقى الحساب. فكتشد الطوطال 18 مضروبه في هادي كتكتبها ليه. عندك 18 مضروبه في 5.158 كتعطيك 92.484. اوكي مزيان. كنجيو لهادي عندك الطوطال هو 93 مضروب في 1.114 هداك عندك 103.2. اوكي، كنجيو للروبير 3 عندك حتى هو 93 مضروب في 0.414 لا تعطيك فيها 38.502. اوكي، بالنسبه لهاد لو طابلو هذا كنديروه في لافان فاش كنديرو لي سلام على شيماج لي بوطو مع لي فوار مع كلشي كنديرو هاد لو طابلو هذا. عندك لونغور توتال بالمتر، زعما كل اسي في هادو خصك دير ليه الطوطال ديالو شحال لقيتي فيه متر. بحال الحديد ديال 6 خصنا نعرفو شحال فيه من متر. عندك شحال هاديك فيها زائد 103.600 يعني غدير هادي زائد هادي شنو غتعطيك؟ غتعطيك 142.104
بالنسبة للحديد ديال 12 عندنا غير هاديك المهم هي شحال؟ هي 92. اوكي دابا غادي نجيو للبوا اونيتير بالكيلوغرام. بالنسبة للبوا اونيتير بالكيلوغرام إلا شدينا 1 متر، إلا شديتي 1 متر ياك ديال الحديد ديال 6 وعبرتيه في الميزان اوتوماتيكمون غادي يعطيك 0.222. وحتى الحديد ديال 12 إلا شديتيه وعبرتيه 1 متر كيعطيك 0.88 في كيلوغرام في 1 متر. اوكي دابا كتجي للبوا توتال. شنو عندنا كيلو واحد في متر واحد فيه 0.202. حيت شحال عندنا المتر؟ عندنا 142.104 يعني 142.104 مضروبة في 0.. هي شحال كتعطيك 31.54. اوكي نمشيو دابا للتي دوز. عندك 92.844 مضروبة في 0.888 كتعطيك 82.44. دابا سالينا الفارياج ديال الشيناج، خدمنا على 3 ديال الشيناج. شحال لقينا فيهم؟ بالنسبة للحديد ديال 6 ديال 6 لقينا فيهم 31.547 كيلوغرام، وبالنسبة للتي 12 لقينا فيه 82.445 كيلوغرام. اوكي دابا سالينا لي سوميل، شفنا لي بوطو، شفنا لي شيناج. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك